اهلا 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 وسهلا متابعاتي الرائعات. قال لك اختي ال mixeur كيهاجموه الناس لحقاش كيغيروا منه، والمتتبعات والمنتقدات. قال لك اختي كيغيروا منهم لحقاش هو شرا واحد جوج جويليقات المدام، وانتم ها 55 غرام في عيني الحساد. 55 غرام اودي الشوشه كتموت بالضحك. قالت لك اختي قالت لك راه كيغيروا مني على الذهب، قالت لي هادشي كله على وديت الذهب. ايوا انا غنزيدك عاوتاني، ما تصدميش نزيدك. والله الا شوفوا راه بغيت نوري غاليهم هما نتوما المتابعات ديالي، احتراماتي لكم، كل وحده رزقها في دارها، كل وحده خيرها في دارها. والحمد لله ما دايرينوش نتوما بالمصاصط ياك المتابعين. وشرينا حنا فاش كان رخيص، ما دابا العالم الله اختي شحال يجيب. عصير الصابون قدو قداش. شتي ام سي سي، شتي الشوشو، شتي ال mixeur. علاش نحسدوكم؟ علاش؟ وراه حياتكم عذاب. ومازال نزيدك، ها انتي بلاتي نزيدك، يلا بلاتي باش ما يبقاش فيك الحال. يلا انا نزيدك ونزيدك عاوتاني، ها انتي يلا. هذه هي اللي قلتي تفرقي مع عجوزتك، ها هي. حنا ما فارقينا ما حد. ها شتي غير هاد المرة الحبيبة ما تبقايش تقولي راه حنا كنحسدوك وكنغيروا منك اختي. ها انتي ها شتي الذهبية للياتك. ونزيدك شو راه حنا وريناك غير شي حاجة قليله. احتراماتي للمتابعات، احتراماتي، لان اليوم الفيديو كله طالع على قال لك حيت هو كيشري لمرتو ديك الجويلقه اللي شرا ليها خفيفة بحال الريشة. قال لك راه كيغيروا منو داكشي علاش كيهضروا ليه. سير نوض، سير تكمش، سير تكمش انت وياها، سير تكمش. راه كيتفرجوا فينا الحاجات تبارك الله، الذهوبات اللي عندهم راه تبقى غير حال فمك الهبيل. قال لك حكا هما كيغيروا منه وكيحسدوه، والاخر تا هو هذاك اللي مشى عند ولا كيشوفوا. خليوني نهضر اختي. الرباطيه الحادقه بعدا كمدات ليهم المصارن ياكم. يا شتي ملي مشيتي عند الحادقات مشيتي عند لالياتك شنو كيحطوا؟ ايوا هادوك اختي تلات شرا ليهم عصير الصابون، ايوا يستاهلوا. ها تلات شرا ليها عصير الصابون، احو بردت يشري ليها عصير الصابون يقول شريتو لمرتي اللي كتحط من يديها غا ملذ وطاب. ايوا قولوا لي دابا غتقولوا لي هادو لاباس عليهم داكشي علاش دايرين العراضه؟ لا لا خوتي، ما عندها حتى علاقة، ناس عاديين بحال اغلبية المغاربة بحالنا كاملين. يعني المغربي ملي كيجي عنده الضيف كيكرمو. هادو راهم طاحوا في اكرف عائلة. مهمتي طاحوا في اكرف ناس، عمري ما شفت هاد النوع عباد الله. السيدة مساليه قبها لا هي لا امها لا اختها. تخيلوا معايا مشاو واكو كنتي مرا ها اللي كتكركري وكتموتي بالضحك. كيحسدوني على وديت الذهب. وتي كون ما هضرنا حنا وكون ما سميرة كانت كتبارطاجي الذهب ديالها والله لا شميتي داك البراسليات ولا حلمتي بهم ولا حلمتي بهم الشوشو. راه بينا حنا باش شرا لك الذهب، بينا حنا وبالهضره ديالنا وباش شراه لك. على مالو هو انت بحال لياتك مشى خدم عليه وشراه لك؟ راه خدم عا بمصاصتك، مصاصتك حطهم لينا في اليوتيوب، طلع الفيديوهات. دابا ولا كيطلع الفيديوهات حتى بوالديك باش يشري لك انت دوك جوج جويلقات اسمتي الهبيله. المهم اخواني اخواتي بقاو معايا على القرص، غادي نتكلموا في بزاف ديال النقط في هذا الفيديو هذا. غادي نقول لكم بعض الكواليس، غنقول لكم بعض الكواليس في هذا الفيديو، لان هذوك الناس والله الا خوتي لا زعما للاسف الصراحة للاسف كانوا كيهضروا فيهم. ونقول لكم الصراحة ماشي هذا القنيديس اللي دابا عاد تفكرتوهم كيتفكروهم اخوتي حتى تيمشيو للرباط باش يكمدوا مصارنهم وياكلوا في كرشهم، ياكلوا ماكله بنينه وماكله. اما ملي كانوا طايحين في المشكل. حتى واحد ما حاشاها ليهم وحتى واحد ما هضر عليهم، لا الميكسور ولا القنيديس. المهم اخواني اخواتي بقاو معايا على القرص ديما، كل فيديو خاصها شوشو دير كارثة، كل فيديو. بقاو معايا على القرص. قبل ما نبدا الفيديو تنبغي نسلم عليكم، سلام عزيز وغالي، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. وما تنساونيش من اللايكات ديالكم، التعاليق ديالكم الجميلة الرائعة بحالكم، ما تنساوش الاشتراك في القناة، وندخلوا في صلب الموضوع. ايوا قلت لكم يا المتابعين، مشاو يكمدوا عظيماتهم، يكمدوا مصيرناتهم وياكلوا في كرشهم، حيت هما كيشتو ما تياكلوا لا في دارهم ولا عند نسابهم، تلاقاو. ولكن ملي مشاو عند الفحله الحادقه اختي الرباطيه الحادقه اللي صايبت ليه، شوف اختي كل واحد كيجبدو فعله، واش حنا غنهاجموا شي حد ولا يستحق الهجوم؟ بطبيعة الحال السيدة باينة الله عمرها دار ومرا حادقه ومعروف عليها هادشي، وقول وفعل ماشي غير الهضرة. كتعطينا يعني تبارك الله الشيوات راه كدير les commandes، الناس اللي كيبغيو يديروا les commandes، الناس يعني في الرباط والنواحي د الرباط اللي عندها شي عراضه ولا شي حاجة، تبارك الله السيدة نقيقيه متوله حادقه طيابها تبارك الله ما شاء الله، وكدير les commandes. المهم راه باقي لا حطوا النمرة ديالها باش اللي بغى شي واحد يدير شي commande. المهم قلت لكم اخواني اخواتي، مشاو عند الناس، ها هي العراضه، هادي عراضه، وتخيلوا معايا هادو غير ناس برانيين عليها. اما تخيلوا معايا بنتها تزوجت وجا عندها نسيبها، اش غتحط؟ نقولوا هما مفضيات من ناحية الطياب ما كيعرفوش، ما تعرفش اختي دير حتى 3 د الفريرجات محمرين، ما تعرفش اختي تسد على اللحم بالبرقوق في الكوكوط، اسهل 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 ما يكون. ما تعرفش اختي حتى مثلا تشوف حتى هي، اكيد كاين العيالات اللي كيصايبوا les commandes راه 100%، الا ما كانش تسول وتعرف. كو كانوا ناس ديال التكبيرة وناس ديال الهمه والشان غادي يشوفوا مراة وغتصايب ليهم غدا يحمر الوجه، خصوصا ان نسيبهم كيصور. وانت يا مسيسي يا الجيعانه بقالك عاد تضحكي على الليات كيضحكوا كيهاجموني لحقاش الذهب السبب هو الذهب. اسيري يا سيري سيري تكمشي، سيري سيري، راه وريتك غير شوية، والله تا وريتك شوية. اما سميرة بلاتي خصني نخرج لكم واحد الخرجه، يا كتعرفوني انا عندي عصافيري، عندي عصافيري حتى من ناحية سميرة. غير سميرة راه ما كنبغيش نقول كلشي، ولكن هاد المرة غنقول، غتسمحوا ليا. شتي سميرة اللي بسبابها هما شراو الذهب، واللي مؤخرا بارطاجات على ما اظن انها باعتو، ياكم سميرة خوتي ما كتبارطاجيش الذهب ديالها، عندها عرام ديال الذهب، قسما بالله الا عندها الذهوبات ديال بصح. كنعتذر اخوتي من العصفوره ولكن خاصني نقول لان هاد الناس عند بالهم راه داروا شي حاجة، ترى عند بالو هو وراه دار شي حاجة، شرا ليها شي حاجة. سميرة خوتي شتي هاد السرتله اللي وريتكم ديال المبروم و simple عندها، ولكن ماشي بزاف باش شراتها، غير باش نكون معاكم حقانيه. وقبل ما يمشيو هما ديك المشية الاخرى، انا عندي عصفورتي كتوصل ليا كلشي، والحمد لله سميرة كنسمع عليها غير الحاجة الزينة. عندها خوتي الرادكويات قدهم قداش، عندها خوتي الدبالج، عندها. وعلى ما اظن، وسمحوا لي غنقول لكم، على ما اظن اخوتي انها الذهب ديالها ما باعتوش، على ما اظن غير بغات انها تخرج من داك السباق اللي هو باغي زعما يتسابق معاها، وراه ما تقدش على جات حطات لك الذهب دي. حنا عارفين الا حطات الذهب ديالها كامل غتمشي غتشريه، ولكن غتستثمر فيه وديرو في ال coffre-fort، انت غديرو في ال coffre-fort. اما هي ولا انا ولا المتتبعات ولا العيالات ملي كيشريو الذهب تيكون ديالهم، الراجل ما كيتدخلش فيه. الراجل كيشري لك الذهب كيفرحك كيقول لك هذا ديالك، هذا ديالك، عشقت مرتي تلبس الذهب قدام الناس وعشقتها، كيبغي يتهلا في مرته. اما هي ورينا دابا الذهب ملي مشات عند امها واش دايرة شي ذهب؟ ما دايراهش، دايرة واحد المكانة هي اللي دايرة، غير ديك المكانة ديال 100 درهم، مكانه هي اللي دايرة في يديها. علاش ما كايناش الثقة؟ ها هي غاده هي وياه ومعاها العجوزة. وما ديرش الذهب، ما ديروش، ما تديهش، يخافوها تخليه عند امها واخا ما تجرأش، ولكن لا، هما اللي كيتحكموا امتى تلبسيه وامتى ما تلبسيش. كي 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 كي. هادشي سببو غير الذهب اللي شريتي ليا. ويلي الذهب يمو ذهب. اقل حاجة راه قلت لك كاع ما وريناك، خلينا ما وريناكش الرومي وما وريناكش الرادكويات كل وحده قداش، وما وريناكش الدبالج وما وريناك. سيري تكمشي، سيري تكمشي. يلاه بديت كتفيقي في جنابك. حنا راه من يلاه قلنا يا جواز، يلاه قلنا يا جواز، قسما بالله الا كانت الذهوبات والسراتن والله. ايه شتي الفرق؟ هذاك هو الفرق باش تعرفي راسك راكي تزوجتي نيت راجل. mais خلينا يعني. المهم قلت لكم اخواني اخواتي، انا خرجت لكم هاد الخرجه وكونوا اكيدين سميرة الغديديره عندها دابا خوتي ما كتبارطاجيش. هو المهم انا قلت لكم اللي كاين. قلت لكم اخواني اخواتي، مشاو عند المراة حطت لهم الشلاضه، اش منك يا salade، وش منك يا بسطيله، وش منك وانتي يا شوشو حاطي لهم التزريقه. عرفتي الخروف متى تكون فيه la diarrhée؟ ويلي كيكون داكشي الله حاشاكم زرق هكاك مسقي بيه ديك القصعه اللي فيها غير شوية ويطرو ديال اللبن ب5 دراهم. صافي هادشي اللي خسرت عليهم. يا شوشو انتي واتاك تضحكي على العيالات، انتي تتكوني لاله ومولاتي عاد تضحكي على العيالات. شي واخا تكوني انتي غادا عند امك ضيفه، انتي عارفه امك كيفاش دايرة، وكنتي انتي مرا ولا لا، انتي عارفه امك ما تتعرف طيب، ما عندها مع طياب، ما كايناش في هذا العالم. راه غدوري التليفونات في الليل، ياك قلتي عندك عائلتك وبنات عماتي وكذا، غدوري التليفونات تشوفي مرا اللي غتوجد لك لا غد ليه الماكلة العائل الضياف اللي هو الشيخ ديال عجوزتك وراجلك زعما غاديين عند امك. والكارثه انهم غيصوروا. عرفتي على فضيحة انك تحطي داك الكسكسو بحال هكاك، ها راه فضيحة. واخا امي كبوره اللي دايراه، وكاين على الاقل غديري انت التكبير، واخا ما ياكلوهاش، واخا هما كيشكوا فيكم انكم مشعوذين، وهذه حقيقة خوتي، حنا كنقول لكم اللي كاين في الكواليس. ولكن انت غديري التكبيرة. ياك انت قال لنا ديك النهار 1000 ما عرفتش قال لنا 1000 درهم ولا 2000 درهم، قال لك مشات ليها غير في السطوبات كدير الصدقة. ويلي قال لك عطيتها 2000 درهم. والله المتابعين الا زعما الصراحة مشات ليها غير في السطوبات. دابا تنكونوا غاديين نوي تتبقى تصدق، من مدى تتروح الزرقاء الاف تتصدق، هذيك تصدق، هذيك تسخى، هذيك درهم يا ربي تخرج. تريكه زقرامه تلاقاو بحال بحال. كوكتي لاله ومولاتي وخدامه في قناة مليونيه وكيقيل يصور بك الفيديوهات، غتجبدي واحد 2000 درهم وغتصيفطيها لوحده من عائلتك ولا جيرانك ولا كذا، وغتقول لهم شوفوا ليا مرا اللي دير ليا شي عراضه. لا غد ليه تكون العراضه كاينه، حيت المرا خصك تعلميها لا غد قبل بنهار. سمعتي؟ ايوا دابا تفرجي في لالياتك الرباطيات، يعطيوك الطرش ويزيدوك. تفرجي في لالياتك، تفرجي في العراضه اللي بقيتيها حله فمك. وشوفوا قسما بالله الا كنقول لكم انا السوسيات، انا عندي صاحبتي ديال بصح سوسيه، وكنت تشوفوا الحداقه. انا كتجي عندي لداري كتعاوني، ما نكذبش عليكم، ملي كتكون عندي شي حاجة ولا شي ضياف ولا هذا كتجي عندي كتعاوني، صحيبتي زعما ماشي زعما خدامه ولا كتعاوني صحيبتي وحادقه، وهكا كتشعل، ها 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 كتشعل. انتي راكي لا تمثلين السوسيات، السوسيات بريئات منك، لا انتي لا امك. ايوا شوفي المراة الحادقه شنو حطات من يديها. شتي انا قلت لك التكبيرة كيديروها الناس، الله يجعلهم ما يديروها غير بجوج فرارج محمرين. شتي جوج فرارج وما تحطيش ديك التزريقه بحال هكاك. ويلي على ضحكه وعلى فضيحة. ايوا جالسة كتخشي في وجهها وكتعاود، جالسة كول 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 كول. لا وكتاكل بالسبحه. بركاتك يا حقه. فكرتني غير في داك المسلسل ديال زهره وازواجها الخمسه، عقلتو؟ هزه السبحة في يديها، هذيك السبحة الالكترونيه، هذيك السبحة الالكترونية دايرها في يديها وكتاكل بها. ودي ودي، اللهم قوي ايمانك، بركة من النفاق. هذيك السبحة كنديروها ملي كنكونوا غنتكونسونطراو بوحديتنا، مثلا شاده طريق، مثلا غادا كديري sport، كتمشي في الصباح، كتبقاي غادا وتسبحي، مثلا غادا راكي بوحديتك مكونسونطريا مع داك التسبيح اللي كتسبحي وكتذكري الله، وانتيا مجمعة الراجل قدامك كي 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 كا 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 كو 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 كو، وكتسبحي الله سبحانه وتعالى وكتاكلي بها، زعما دايرة في بلاصة خاتم، ولات خاتم هذيك اكسسوار. شوفوني راني كنسبح، قلت لكم كل فيديو كدير كارثه. زعما دابا انتي شوفوني راني كنسبح، ماشي داكشي بينك وبين خلقك، ها ماشي بينك وبين الله. بحال ديك النهار فاش حاطه مصحف الله الكريم فوق فخدها وباركه مجمعة مع البعبوعه وقولها وضحك عليها كي كي كي، وماشي تساده كتاب الله، ماشي تساده حالاه وباركه كي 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 كي. لا، بوسي داك المصحف وحطيه، وملي تسالي الجميع ديالك وتسالي الخدمه، داك الفيديو لانه خدمه، ايوا ديك الساعة هزي القران، ماشي تبقاي تمثلي بيه كيف ما دابا كتمثلي بالسبحه الالكترونيه. ما بقاش تحيدها من صبعها، هي كتصور ودايراها. لا، هذيك كنديروها ملي كنكونوا كنسبحوا، ملي تنكونوا كنسبحوا، اما جالسة اما اكثريه. شوفوا انا عندي، ماشي ما عنديش، اكثرية ما كتكوني كتمشاي ولا كديري شي sport ولا غاده واحد المسافه، يعني واحد المسافة كاين ما معكش البشر، معكش البشر، ملاهيه بالهضره والقيل والقال والتكركير مع الرجال، الراجل براني، وانتيا كاخ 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 كتسبحي وكتاكلي بها، عمرتيها مرقه، عمرتيها شلاضه، كتخشي في وجهها عمية عمية. ومال ديك شلاضه واعره؟ زعما صعيب داكشي زعما ديريه بسطيله؟ بسطيله براسها راه من اسهل ما يكون، هي السهل الممتنع. شحال من الناس كيسحب لهم بسطيله صعيبه، بسطيله هي السهله، وانتي ما تعرفي ديري حتى حاجة من داكشي، فيك غير الهضره. اللسان بعدا طويل قدو قداش، اللسان بعدا عندك ماضي. وبديتي بالشيخ هو الاول اللي باقي لحد الان غضبان وعمره ما غينساهلك. عندك لي صحاب لك ينساهلك، وكبوره براسها ما تنساهاش لك. سبيتي راجلها، سبيتيهم بجوج في الحقيقه، غير هو توجهتي ليه لانه هو توجه لك بالهضره. مكبوره غير كتفك، مكبوره ما كتدخلش، كتحاول غتفك، ما كتقدرش على الصداع، مكبوره ما كتقدرش على الصداع. المهم قلت لكم اخواني اخواتي، هاد السيد هذا سمحوا لي، الحشاي هذا، ماشي انا اللي قلت اخوتي، اعتذر، ولكن الحشاي راه قالها، كيقولها قندوس. انا دابا غير كنقول لكم الخبر كما هو، ماشي زعما تنقولها عليه ولا حاشا. السيد بالعكس خدام على راسو، اب اسره، دا ولدو قال لك لل centre. كي جاك الاحساس المكسور، المكسور اللي باركاك حسدوني على الذهب؟ راه هو اللي كيقول لهم قولوها، قولوها وعاودوا، قولوا راه حيت انا شريت الذهب داكشي علاش. اش من ذهب شريتي؟ واش هذاك هو الذهب الهبيل؟ واش هذاك هو الذهب؟ عند بالو راه شرا شي حاجة هو. المهم كي جاك الاحساس؟ هو خلاكم وقيت هاد الغدا بلا غدا وسبق ولدو هو الاول ومشى دا ولدو centre américain. اسمعتي المكسور؟ هادو هما الاباء، هكا كيديروا الاباء مع وليداتهم، هكا كيديروا هادوك المنتقدات، هادوك اللي كتعايروا رجالهم، هكا تيديروا مع وليداتهم، تيقريوهم في احسن المدارس، كيديروا ليهم les centres américains، كيعاونوهم، كيوقفوا لهم على الدراسة ديالهم. اسمعتي كي جاك الاحساس؟ والسيد خلاكم ومشى سبق ولدو، قال لك لا واخا عطلوا عليكم الغدا، لا، مشى يدي ولدو لل centre américain. ها عمرك فكرتي انت شي واحد في ولادك راه خصو شي لغه؟ ياك ما بنتي ضعيفة في ال maths، ياك ما بنتي ضعيفة في الفرنسيه، ياك ما بنتي، وما كتقريهمش حتى privé وانت قادر. فراسك انك تحاسب هادشي قدام الله، غتحاسب عليها. لان انت في طاقتك وفي القدرة ديالك انك تقريهم في احسن المدارس وتخليهم ساكن. يعني بامكانهم مثلا دابا حاليا يكونوا تيقراو اللغات، يكونوا عندهم استاذ ديال الرياضيات خاص بمادة الرياضيات، استاذ ال SVT خاص بمادة ال SVT، استاذ يعني كل استاذ. مازال SVT لا ما كاينش في الابتدائي، باش نقول لكم الصراحة ابتدائي ما كاينش. مهم كاين استاذ خاص بالرياضيات اللي هي مادة مهمة بزاف في الابتدائي. في ال privé تيكون استاذ خاص، ولكن في الدولة على ما اظن لا. المهم وقتنا حنا لا، ما كناش عندنا استاذ خاص بمادة الرياضيات لا، ولكن في الابتدائي كاين استاذ خاص بمادة الرياضيات، استاذ خاص ب l'anglais، استاذ خاص بالفرنسيه، استاذه خاصة بالرياضيه باللغة العربيه، وعاد استاذه ديال ال sport. هاد الوليدات هادو محرومين مع ان الاب ديالو لاباس عليه. وها نتوما شوفوا هاد الاب هذا اللي هو normalement اقل منكم ماديا، ياكو normalement، واخا هو عايش حسن منكم على الاقل بديورو، ماشي بحالكم نتوما تقول غا واحد عنده دار ولا انت ولا قندس. باقي تيدعيو معاكم، هزوا ليه الكفوف، دعيو معاه مسكين الله يسهل عليه بشي دويره. يا ويلي عطاك الدل يا ويلي. وكيهضر وقال لك غيشري دار في الرباط. تقدر انت على دار في الرباط؟ تقدر انت عندك الخرقة ديال الفلوس دار في الرباط؟ تخرج انت فلوس دار الا لا شريتي في دوار الحاجة ولا في جبل الرايسي ولا هادوك تقدر تشري تما، ولكن تشري ليا في حي الرياض، في اكدال، في حي المحيط، فهذا ما تقدرش. في حسان، في centre-ville ما تقدرش تشري، لان ماشي ما عندكش الكبده تخرج الفلوس تسكن في الرباط، ما تقدرش. المهم قلت لكم اخواني اخواتي، هذاك السيد مشى دا وليدو ودخل، وهذا ولدو حتى الحمام مو كتوحل معاه في وقت البرد، لان وقت البرد كيجي صعيب باش تدوش ليه في الدار، كتحصل معاه. ولدو ما كيديهش حتى للحمام. ودابا النهار دار لينا الضجة ديال شفت ولادي شفت ولادي شفت ولادي، شافهم جوج ديال المرات. المهم قلت لكم اخوتي داك السيد انا ماشي انا اللي تنقول ليه الحشاي، بالعكس اخوتي ناس الله يعمرها دار، ولكن هذه قالها قندس. قال لك اختي كيقول عليه غير الحشاي. علاش؟ قال لك اسيدي ملي كيمشيو ياكلوا في شي بلاصة زعما تيحشيها ليهم، تيميك وتيخليه هو يخلص. هادشي علاش هو قال هاد الكلمة. المهم قلت لكم راه عارفيني كنقول الصراحة، لا هاد العائلة ما كنظنش، ما عرفتش واش عارفين ولا لا، ما كنظنش، لان هادشي راه هضره في ظهرهم، ولكن الميكسور وقندوس عارفين اني كنقول هاد الهضرة بصح. المهم قلت لكم كدعي معاه ديك السيدة الحادقه، انا غنسميها الرباطيه الحادقه، كدعي معاه الله يسهل عليك بشي دويره، الله يسهل عليك بشي دويره. يا ويلي عطاك الدل، دوزتي الفلوس في وقت الفلوس وباقي ما لحد الان ما عندكش حتى دار مستقلة. الدار اللي عندك راها غادية للورثه، الدار اللي عندك واخا تكون حتى في سميتك كتسمى ديال الورثة وفي العروبية. باقي لحد الان ما عندكش دار ديالك في سميتك مستقلة ديالك. اخوتي باز باز. المهم هذاك السيد اخوتي اللي مشاو دابا باش يكمدوا مصيرناتهم ويغسلوا مصيرناتهم عنده، هذاك كان وقع ليه واحد المشكل وكان partagé ه في اليوتيوب. وباش نكون معكم حقانيه كانوا كيجيو عندي بزاف ديال المرات، وما غنأكدش لكم واش هما، انا كان عندي الشك انهم هما، ولكن ما نقدرش نقول لكم هما، لان كانوا كيجيو عندي بزاف بزاف بزاف، يجيو عندي الانستغرام، يجيو عندي اليوتيوب، التعاليق، surtout الانستغرام، لان شي واحد بزاف ديال الناس كيبغيو يقولوا لي هكا شي حاجة كيجيو عندي الانستغرام، من غير العصفورات، وهذا العصفورات اللي عندي، العصفورات الحبابات ديالي هذوك عندهم الواتساب. المهم كيجيو عندي الناس الانستغرام كيقولوا لي هضري على هادوك الناس ديال الرباط راه وقع لهم مشكل وحتى واحد ما وقف معاهم، لا الميكسور ولا قندس، لان كان عندهم جاهم الافراغ من الدار، كان جاهم الهدم في واحد البلاصة اللي كانوا ساكنين فيها، كان جاهم الهدم. وانا نقول لكم علاش شنو قال قندوس في الكواليس، لانه هو راه صاحب قندوس اكثر من هادو. شنو قال عليه قندوس في الكواليس؟ قال علاش غادي ندعمو؟ هو راه كيكذب على الناس. شوفوا انا كنقول لكم اللي قال قندوز، انا ما تنقولش لكم هضرتو. المهم ما عليناش. قال لك علاش غادي ندعمو السيد، راه عنده بزاف ديال الديور. والصراحة هذه راه ماشي كذوب. قال لك عنده بزاف ديال الديور، راه خارج غير كيستعطف الناس وكيقول لهم راني ما بقاش عندي السكنه، ما بقاش عندي فين نسكن، داري غادي يهدموها ليا. المهم هو مشى سكن في هاد الدار، وهاد الدار راه باينة قديمه، البني قديم، اقامه يعني عمارة قديمه. انا كنعرف عمارات في الرباط كيكونوا قدام، حتى الطريقة ديال البيبان و la musique وداكشي بني قديم. المهم السيد عنده الدويرات ديالو، الله يسهل عليه. ايوا على الاقل هو احسن من هادو اللي خدامين بعيالاتهم في اليوتيوب وكينشروا لينا المصاصات ديال عيالاتهم والنفاس، النفاس ديال عيالاتهم بالتفاصيل المفصلة ديالو، وباقي حتى واحد فيهم ما عنده دار، وعيالاتهم حتى وحده فيهم ما عندها المملكة ديالها الخاصة اللي هي دارك. نهار كتقولي داري كتقولي داري، ماشي دار عجوزتي، داري. تحية للناس اللي باقي ما يسرش ليهم سيدي ربي، الله يسهل عليهم، ولكن زعما ما يسرش ليهم سيدي ربي في دويره. حنا كنهضروا على هاد الناس هادو اللي هما عندهم الفلوس، ولكن شوفوا سبحان الله العظيم ربي باغي يعذبهم. سبحان الله انا كنستغرب، انا كتلقاي موظف بسيط، ناس غير بساط، وكتلقاي تبارك الله بديورهم، تلقى عندهم ماشي غير دار وحده. واو بحال دابا هاد السيد هذا راه راكم كتشوفوا، يعني ماشي ما يكونش كيربح هو 20 مليون في الشهر، لا، ولكن عنده الدويرات ديالو، عايش مرتو موكلاه احسن ماكله، ولادو كيقراو كيمشيو ل centre américain. المهم راهم واقف على وليداتو، واقف على شغلو وبرزقو وبخيرو. شتو وهادو معذبين وما عندهمش حتى دار. مو اللي عندها الدار، واش من دار هذيك؟ دار هذيك حالتها حاله، لا فراش مقود، لا كوزينه مقوده، لا مواعن مقوده، حالتها ديك الدار اللي كلهم كيقيلوا وتناوبوا عليها. انا غادي للدار مكناس، انا غادي للدار مكناس، حالتها وحاله، لا فراش لا فصاله لا اصلاح لا حتى حاجة. اما هذا انتو شوف تبارك الله الدار واسعة، كلاو شربوا اتاي في صالون وتغداو عاوتاني في صالون اخر، وربي موسعها عليهم، ربي موسعها عليهم، وعطية ربي مرا مسقده ومقوده والهضره في بلاصتها. هذه حقيقة، حنا ما غاديش نقولوا زعما حيت مشاو عندنا. كنقول لكم اخوتي كل واحد راه بلاكتو على ظهره، مرا مقوده ومرا ديال التكبيرة وديال الهمه والشان وبدراعها، والدليل ها هما يلي كمدات ليهم مصيرناتهم، مشاو عند النساب كلاو كسكسو مسقي بالتزريقه، لا غد ليه صبحوا على اتاي، مشاو عند هاد الناس كمدوا مصيرناتهم، كلاو بعدا ميكله تحمر الوجه، ميكله صحية، ميكله مغربية. وهادو هما العرايض، هادو هما المغاربة، هكا حنا المغاربة تنكبروا اختي. اويلي المراة المغربية ترى حنا معروف علينا، واخا يجيك الضيف على غفلة، يجيك الضيف على غفلة كيجي عندك الراجل الكوزينة يقول لك يلا قولي لي، قولي كتبي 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 شنو خاص، شنو كاين، شنو شنو شنو، وتيتم الراجل هابط خارج كيقول ليه الضيفه فين غادي يا الشريف، احنا ما قادينش ناكلو، لا انا راه هابط غنجيب شي حاجة من الطوموبيل، او لا هابط غنجيب الولد من المدرسة، ولا هابط يكذب على الضيف ويمشي يتقدى وما يخلي ما يجيب بلا ما يسيق الضيف الخبار. هادو هما المغاربة، وما يخلي ما يحط لك. والاخرى يا ويلي على حاله وعلى فضيحة. وقال لك علاش كتهضروا؟ لا اختي حنا كنهضروا اي حاجة تبارطاجي لينا كنهضروا، باش ما تعطيوش لينا مغالطات على سواسة. السواسه خوتي ما ديريش هكا، هادو ما كيمثلوش سواسة، سواسة الحداقه والتاويل. المهم غير باش تعرفي راسك شوشو معذبة، شوفي غير الضحكة ديالك اللي كضحكي كي دايرة، نتوما غير لاحظوا المتابعين كي كدير داك الضحكة ديالها كتبقى تلاح على عجوزها وكتبان عرفتي ديك الضحكة ديال بزز، فهمتوني؟ خصها تضحك بزز منها. انتي تا الضحكة ما عندكش فيها الحق، خاصك تضحكي بزز منك باش تباني انك ضاحكة في الفيديو. ولكن المشكلة انك كتباني كتنافقي، ويعني هذوك التغيرات ديال وجهك وداك les emojis ديال وجهك كتباني انك كتضحكي بلا تعبير. واش فهمتوني المتابعين؟ نتوما غير شوفوا ليا في وجهها ولاحظوا كيفاش كدير. شتي الفرق بينك وبين هاد العيالات اللي كتهضري عليهم انتي؟ ان العيالات بغاو يضحكوا يضحكوا، ضحكاتهم شي حاجة راه يضحكوا، ما ضحكاتهمش راه ما غيضحكوش. انت خصك تضحكي بزز منك، وخصك ديري l'éponge باش ما تبانيش راكي تمصيتي، خصك تبيني l'éponge باش تطلعي الفيديو، وخصكي بزاف وبزاف، وخصك تصوري والديك وتحطيهم في الفيديوهات، وخصك امك تعطاها الصدقة بالفيديو، وحتى لما تعطاش في الفيديو غيقول لينا هو في الفيديو انا غادي نطلع باش نصدق على نسيبتي. يعني انت حياتك عذاب، ما تقارنيش راسك بالناس. المهم لا غير ما تقوليش راه كيغيروا منك الناس وكيحسدوك، راك كتخربقي. قلت لكم اخواني اخواتي واحد القضية ما عجبتنيش، لا هذه خصني نهضر عليها وغنتقدهم فيها. هذاك السيد هذاك اللي هذيك البنت ماشي تا بنته، وانا كنت غنستغرب اكثر كون كانت بنته، ولكن هو تيقول مربيها بحال بنته. تخيلي معايا واحد العزبة ملبسينها القفطان جوهره بحال النيت عندها الخطوبة، ماشي زعما ملبسينها شي قفيطين عادي ولا بيجامه ولا هادي، المهم ما عليناش، بحال حاطينها في داك الفيديو باش يقولوا لينا هاد الهضرة، باش يقول لينا هذاك السيد هاد الهضرة هادي. الى دابا ملي بنتي مع نونوس غادي يجيوك الخطاب، ايوا ها نتوما الخطاب. راه عيب هادشي اللي كديروا، عيب عيب عيب. بناتنا ما كنديروش في الدلالة. اقسم بالله المتابعين خرج لكم واحد الخرجه، الا كنعرف واحد السيد بلا ما نقول شكون، المهم هو من العائلة، والله العظيم الا المهم كان خدام واحد الخدمة، شاد واحد ال projet، وجا عنده واحد السيد مول هذاك ال projet وقال لي افلان، بلا ما نذكر لكم شنو قال له، افلان انا بغيت، جاه معقول ورجل معقول وكذا وخدام مع تا ولدو وعائلة معقولين، قال له انا بغيت ناخذ من عندك، الا عندك شي بنت للزواج انا بغيت. عرفتوا شنو دا؟ عنده بنته في وقت الزواج، عنده بنته في الوقيته ديال الزواج، ديك الساعة كتقرا في البكالوريا، وهذاك الزواج ممكن حسن ليها كاع من القراية عليك، فهمتوني؟ يعني بالنسبة ليه لعقليته هو ممكن انه يزوج بنته لذاك الراجل كاع يخرج من القراية ديالها ويزوجها ليه، ولكن زعما كنقول لكم عريس لقطة، فهمتوني؟ اي واحد يتمناه لبنته. هو هذاك الراجل بقوة انه ما رضاش يقول ليه راه عندي بنت في الدار في السن ديال الزواج، جاب ليه وحده اخرى اقسم بالله، وما رضاش يقول ليه راه عندي بنتي، ما رضاش، وقال لي كاينه واحد فلانه بنت فلان غادي نشوفهم ليك، وتزوجوا راه عايشه تبارك الله وتبارك الله في الخيرات، وما رضاش يقول ليه بنتي، نعطيك بنتي. كنقول لكم هادو الناس اللي فيهم النفس، مع انه ماشي عيب ولا حرام، غير هو جاتو عيب، ما قدرش، ما رضاش بحال كيقول غادي نستعرض انا بنتي. هو قال لي انا بغيت ناخذ من عندكم، غنقول له انا بنتي لا، مشى شاف له واحدة اخرى من العائلة النيت، ولكن ماشي بنته. المهم ما عليناش، قلت لكم هذيك البنت غيجيب لها ربي رزقها، ومن غير اليوتيوب واحد الرزيق مستور، علاش غادي تحطها بحال هكا؟ بالعكس دابا نتوما كتخسروا ليها ساده، يبقى بنادم يقول لي نعت فيها وانتي اللي حطك فلان في اليوتيوب، وكيقول لهم ها نتوما لا بغيتو تتزوجوا وراه كطيب وراها حادقه وراها دايرة وراها فاعله. راه عيب هادشي اللي كديروا، عيب. بحال البارح هذاك حوفيان ملي جلس هو تيقول لنا واحد المراة عيطت ليا وراتني التصاور ديال الدريات وعزلت، انا اللي عزلت ووريت خويا. شاد قلة الحياة، والله العظيم الا قلة الحياة هادي. الناس هبلوا على اليوتيوب ولاو كيقولوا اي حاجة، اي حاجة كتجيهم على البال كيقولوها. ولا ما عرفت اخوتي كيعيشوا هكا عندهم عادي، ما عرفتش. المهم شو قالت لي هذيك البنت، قالت لي شحال عندك من عام؟ هانتوما شوفوا راه كيقروا بالعصا، حيت شوشو كبيرة وراه ما كتبينش l'âge ديالها، هي كتبان. شوفوا. كتبان شي شوية هكا، في اللي حقق فيها راه تبان في الثلاثينات. ايوا هي تقول لها ديك البنت شحال في عمرك؟ قالت لها عندي 22 عام. وهي تقول لها ماشي زعما شوشو البنيته، ما شوشو عمرها ما قالت لنا l'âge ديالها، ما كتقدرش تقولو حيت نوقفوا مع البيضة في الطاس. قالت لها عندي 2، هي تقول لها سبحان الله العجب، زعما كتباني كبر من l'âge ديالك. قالت ليها راه سبحان الله الضعف ديما كيبينك صغيرة، لان زعما شوشو ضعيفة راه ديما كتبان صغر من l'âge ديالها، راه بصح راه كتبان صغر من l'âge ديالها، هي راه في الثلاثينات. ماشي كنقول هكا زعما كاينه كنتهم، راه ماشي عيب تزوجي في الثلاثينات ولا في العشرينات، راه ماشي عيب، بحال بحال، ولا حتى في الربعينات، الله يسهل على كاع البنات، كل وحده وامتى كيجيها الرزيق ديالها. ولكن حنا عندنا الدليل انها في قناة ديال صاحبتها فاش كانوا هي وصاحبتها كيصوروا فيديوهات، راه جالسة هي راه بنت في التسعينات، يعني زايدة بنت التسعينات، ماشي صغيرة، ماشي بنت الالفينات. المهم اخواني اخواتي، دابا عاوتاني ال mixeur كيشتو هو عنده المهبوليات، بالحق بداو كيعيقوا ويفيقوا المهبوليات. واخا اليوم عاوتاني راه نازلين عليه في التعاليق، واخا كيمسح واخا هكا راه باقيين نازلين عليه. المهم سالا دابا من الفيرما، كان قال لكم غيدير الفيرما، سالا منها. سالا دابا من شنو كان باغي يقول، دوبلكس، ما بقاش دوبلكس. سالا عاوتاني من الدار غادي يبنيها في المدينة، سالا منها، ما بقاتش، كلشي تبخر. باش قلت لكم كيطلع عليكم فيديو، وراه هو راه ماشي كيتعمد يكذب، لا، حيت عارف عنده المهبوليات كيطلع الفيديو، كل عارف راسو راه كيكذب، ولكن ديك الكذبة غادي يطلع بها فيديو. ايوا وها هو رابح. المهبوليات مساكن غا هبيلات كيتيقوا اي حاجة، او تيبقاو يطلعوا اللايفات ولا وكيعطيو الاقتراحات. لا دابا عاوتاني اختي راه قال لك غيشري في الرباط. اختي دابا غيشري في الرباط عاوتاني، شوية يقول لكم عاوتاني غيشري في كازا، وهي غادا ديو على قد عقلها، واش غديروا؟ المهم اخواني اخواتي، كان هذا هو الفيديو ديالنا، الى الفيديو القادم ان شاء الله.